كنت رئيس نستدعي كاس العالم نديرها هنا في الجزائر، ونبني خمس ملاعب في الجنوب كبرى. يا ما جازوا وعود، ال maire يوعد، البرلمان يوعد، واللي يترشح لرئاسة يوعد، كاش وعد تنفذ؟ على قولوا راك تحلم، راك تحلم. وكان نديرو coupe du monde في الجزائر يسمى قول هذيك هي الاخيره. 20 مليون تاع الشعب كاع يموت هكذاك، بس حنا chauvins بزاف، surtout l'équipe nationale. السياسة ماهيش football وماهيش ملاعب وماهيش salle des fêtes كما كانوا يهضروا بكري. السياسة برامج وتشغيل شباب ونمو اقتصادي. هذا راك تشوفيه يدير coupe du monde، المشاريع تاعو وراهم، ما كان حتى برنامج. coupe du monde يديروها كاع يديروها. احنا خصنا الملموس، ما خصناش الريح في الشبك. جي 2032، 2032 هذه اذا ماشي، اذا شكيت، اذا داروا، اذا على حسب ما واش راه يقول 20 سنة. هذا واش يقدر يدير؟ باين بلي خاطي السياسة هذا خو. ونقول لك حاجة، اللي داروه كيف كيف خو، اللي داروه كيف كيف، ولا اللي قبلوكش ما داروا والو، كيف كيف. تزاير تقعد تدور في حلقة مفرغة، parce que على راي كان حرب مصالح الفوق، كل واحد يضرب على صلاحه في البلاد خو. واش من الفايدة ورا كي تجي دير مشروع لازم تكون عنده فائدة، ورا الفايدة من ال coupe du monde في البلاد خو. بصح واش من المقصود نتاعو؟ يجيب la coupe du monde، معناتها شو شو شيخ شو شو شيخ شو شو شيخ شوف، يعني الهضرة هذيك comme quoi يا شباب voilà نجيب لكم la coupe du monde، محسوب ال vote منا عباك. السياسة واعرة. احسن. ان شاء الله مصروفون، ان شاء الله الجمهور كامل يفرح، وان شاء الله نربحوا الالمان والجمهور تاعنا يفرح كامل. عندهم مواليه la coupe du monde، حنا الغباره هنا ما قدروش ينحوا يا organiser يا ستاد واحد وعندنا الغبار هنا ما قدروش ينحوه هنا هاك شوف بودو كيفاش راهي. يجيبوا لنا مارادونا سيدها ويقول لكم يا جماعة رايح نجيب لكم la coupe du monde، يجيب لنا مارادونا. يقول لك نظموا coupe du monde، ما نقدروش نظموا. المروك، شو المروك عندهم les stades خو، المروك عندهم les stades، احنا ما عندناش les stades. خطيات السياسة وتم ترشح الانتخابات وقال نجيب la coupe du monde للجزائر. قول له الله يبارك، قول له روح تصور معاه في البرازيل وعيش معاه انت وحدك، احنا نعيشوا وحدنا. الله يحفظ اللي رباك التربية الحسنة. الا قال ندير لهم، يدير لهم ان شاء الله. يدير على روحه. حنا نشوفوا السياسة، حنا خاطينا الاخر. شوفوا لنا رئيس الجمهورية عبد العزيز بوتفليقه. حنا ما نحتاجوش coupe du monde، حنا نحتاجوا الصوارده دراهم باش الناس تعيش كذا ونكونوا لاباس علينا. la coupe du monde الناس ما تاكل تحوس ليها la coupe du monde. المسؤول يتقدم باش يدير شيء سيء يجد عين السلطة في مكانه. هذا اللي فوق هذا ناقص، هذا فات البصل، شفت البصل هذا فاته قال له ارقد، هذا قال للبصل ارقد. دنا بزاف المستوى، اسمح لي اخويا، طيحوا بينا بزاف، طيحوا بينا haut niveau يعني خلاص. الغاشي هذاك ال monde كاع راه يتفرج فينا يا صاحبي. الجزائريين يحبط ال niveau تاعهم. السيد قال له نمت روحي رئيس، رقدت نمت روحي رئيس، انا رشحت روحي، يسمى الغاشي كاع يرقد. حنا نحوسوا على رجال اللي يخدموا البلاد هذه والشبيبه تخدم، هذا واش نحوسوا. الشعب الجزائري واش يبغي؟ حنا نبغوا واحد اللي يجي اللي يسقم البلاد، هذا واش نحتاجوا حنا، يكون جزائري، المهم هذا هو عنده النفع الجزائر، هذا ما كان. حنا باش تكون رئيسه تاع الجزائر ما توالمش هنا في الجزائر، هنا في الجزائر ما توالمش رئيسه، لازم راجل واحد، لازم يكون راجل. الاخضر بن زاهيه، ما هو بن محمد، ما هو بن احمد، ما هو بن علي، ما هو بن يوسف، ما هو الاخضر بن زاهيه. وما مارسش ما مارسش سياسة، وهذا كيف نعرفوا احنا؟ مازال ما نعرفوش. العربية هي لغتنا، لغة جده وباباه، الوزير الاول اللي شرفنا وكل الولايات معاه. السلال ما كانش من الخوانه، والتاريخ اللي زكاة، البحر ما دخل وضو ذبانه واللي غامر فيه كلاه. فستق في الخفاش كالليل مسرفس، والصباح حين يخرقش لواحس المقاسف في الرواحس تبنقش. احنا بزايد منين خرج هذا؟ ما نعرفوش. متقاعد. ها؟ متقاعد. متقاعد يريح، متقاعد، ما خاطئ السياسة وخاطئ كل شيء. واش يدخل يجيب الحكومة؟ ما عنده حتى مسؤولية. كلاهما قباح انا الصامت. ينجم في بلاد n'importe واحد يكون رئيس. ايه. N'importe واحد، كيما تكون ويزا حنو، كيما يكون اي واحد. اذا كان في الجيش يقدر لها الاخ، اذا كان في الجيش يقدر لها، parce que بوتفليقه على حسب ما رانا نشوفوا راه مسقمها البلاد، راه مزهيها البلاد، راه دور شعر البلاد. Mais بصح باش واحد يجي ماشي معروف ويقول لك انا نحكم البلاد، ما يقدرش الاخ. نحب بلادي وخدمت عليها في عمري 10 سنين ونص كي بديت نخدم على الجزائر في 45. كي سمعت يا حزني على أصديفية، على قلمة وصديف، يا حزني على أصديفية اللي ماتوا في حب الحرية، ثم قلت بديت نخدم على الجزائر في 45. من زيد نعاودها، بلادنا زينة نوارة وعبادها عيانين. صبر صبر اخالي صبر، تقلقش. بن زاهية، تجيب لي بن زاهية، ما je le connais pas. انا نعرف، انا j'ai 56 في عمري، نعرف حمروش، نعرف كاين بزاف شخصيات. او سبحان الله العظيم، اللعبة ولات لعبه الجزائر هذه، اللي يجي يلعب بها، اللي يجي يلعب بها، ماتوا عليها رجال مساكن ربي يرحمهم، واللي يجي يلعب بها. والله غملينا على بالك، والله غملينا، عطونا خدمة، عطونا كلش. 70% بطال، راك تشوف فيهم النص كبير هنا بطال. انا نوفر له الشغل والسكن. ما كاين والو، البلاد هذه ما كاين والو، ما كاين حتى حاجة. هادوك راهم كاع هاو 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 والرايس باين. من هضره باطل يديرونجيو فينا باطل. انا هذا الاخضر بن زاهيه والله بن زاهيه والله عمري ما سمعت به، وماشي ناوي نسمع به، parce que القلب راه طايب وما بقاليش بزاف في المعيشة تاع الدنيا هذه. انا نتمنى ان شاء الله الجيل الجاي يلقى البلاد في المستوى. جاب لي ربي حنا الشبيبة راهم يطبعوا غير بينا، لا بغاو يفوتوا بهم هم شيوخات تاع la retraite، روحوا قلبوا عليهم. علي بالحاج نحاوه وداروه في بلاصتهم، راه كاينه ولا ما كاش؟ علي بالحاج لا نحاوه، لا ما خلاوهش يرشح روحه ومرا داروها. أنا كنت نراجع حتى وصلت 78 مادة، نراجع في معظم القوانين وهي كثيرة على كل حال. ما ليس عندكم عدد لمواد الدستور؟ ما تحشمش. على شحال كاين من مادة في الدستور ما يعرفهاش. هذه يرشح روحه رئاسيه يرحم باباك. يتمسخروا بينا، يجيبوا لنا 120 واحد يرشح روحه رئاسيات. في بومرداس عندنا حفاف، حفاف راه جمهورية، راه يقول لك ندير العلاقات مع اليهود، مازال ما جاش. وهو حفاف واش يعرف الدبلوماسية ولا لا؟ يخدموا البلاد برك، ما كلها. رئيس جمهورية لازم يكون شخصية دولية. باين عربي. الماتش هذا غلي كان ماتوا كاع ولاد بودوا برك، هم نقاصوا 45 بنادم بلا لي ما على بالناش. علاش حنا نروحوا نتجاروا ونفوطوا ونعيطوا وراه فلان مات، راه الاخر اللي تبكي يما تبكي يما اللي راه بالستيلو. Même اللي تكون عنده بكالوريا ما يقدرش يمارس السياسة هنا في الجزائر. لازم اللي يمارس السياسة تكون عنده دكتوراه في اوكسفورد بريطانيا ولا في المانيا ولا في امريكا، تكون عنده دكتوراه في sciences politiques. ولا من هب ودب السياسة ياك، والسياسة بعيدة على ذو الناس ويخلوها لمواليها خير. واللي فلاح يقعد في الفلاحة، سمعت، واللي يبيع الكازوز يقعد في الكازوز، والسياسة يخلوها للاهل تاعها، سمعت. حنا ماناش لعبه. كل واحد واش يغني، كل واحد واش يهضر، بصح في الميدان ما كاش اللي يجسد الكلام اللي يقولوا. خلوا شبابنا يتهنى، يلي ما تخافوش الله. بوتفليقه عزيز علينا، شبان وشابات معاه، اللي طفى نار الفتنة ورجع الوليد ليماه. امه وحده ما فرقنا، والمغرور خونا باباه. كل دول شكرت رايصنا الا الغيورين علاه، بعد ما مرض راهم في شطنا منهم اعوذ بالله. البحر ما دخل وضو زبانه، واللي غامر فيه كلاه. بوتفليقه عزيز علينا، احمد بن بله ما ننساه، ان شاء الله يكون في الجنة وبوضياف يكون معاه، مع الشهداء اللي حرونا ماتوا في سبيل الله. بوتفليقه عزيز علينا، وخونا زروال ما ننساه، اللي طفى نار الفتنة ورجع الوليد ليماه.